ترى وفود رسمية ذهبت إلى الكويت تبحث في قضايا رسمية تتعلق بحقوق الاستراتيجية للعراق. المفروض المي أنا دائما أقولها ما أشربه. اللي صار شنو؟ أول ليلة باتوا وزراء على مستوى وزراء، أول ليلة باتوا وثاني ليلة مشوا في الليل الأرياح والكفليك والدولارات انترست الجنط وسلمت من الليل. حلو. كل واحد باوع، واحد قال من ذول الوزراء؟ رافع العيساوي. وزير النفط العيبي ما اتذكره. جبار. هادي العامري. لا مو جبار كريم العيبي. وطيرة وغشار في باريس. زين عيني؟ رافع العيساوي جبار العيبي وهادي العامري رافع العيساوي. جميل. هادي العامري سوى بس انفتحها رجعها. العيبي راح خابر رئيس وزراء قال لها شنو هذول هيك ناطينا؟ كان يقول له رجع عيالهم. رئيس الوزراء المالكي قال له رجع عيالهم. بقى منو عندنا؟ هوشيار. هوشيار جبناه وين؟ بلجنة النزاهة. تسجيل هذا. تسجيل. يابا تعال انت ليش اخذت هيك رشاوى وليش كان يقول والله انا ما ادري، طبعا هو مفخفخ لان هذا الانطيات تعتبر قليله بالنسبه له، قال انا ما ادري انا رجعت لهذا ولقيت بيد الحمايه، ها شنو؟ ايش قد هاي الدولارات والله؟ والله تسأله له. ايش قد والله؟ يعني تسجيل موجود. قد مليون دولار مثلا؟ ما اعرف. هاي دفعه استاذ العزيز، هاي دفعه من دفعات، انا عندي معلومات وصلت حتى يخت في فرنسا دفع في هذه القرارات. على مود هاي الاتفاقيه. اضافه الى دعم سياسي ودعم مالي. خلينا نعطيك فد مثل. الكويت يمكن استاذ عمرو يتذكرها وياه لان هو كان متابع وياي على الملف هذا. الكويت عقدت جلسه محاسبه الحكومه على المبالغ التي صرفت لتنفيذ القرارات 833. ايش رايك؟ ايش رايك الكويت؟ عقدت جلسه محاسبه الحكومه، ايش قد صرفت فلوس على العراق؟ رشاوى. هي ما قالت رشاوى، قالت ايش قد صرفت. تتذكر استاذ دكتور عامر؟ تتذكر هاي الجلسه؟ واحنا صارت ضجه كبرها. شوفوا هاي هي الحقيقه، استلموا الكل. استلموا الكل. هذا هو التنفيذ، هذا هو التنفيذ اللي صار.